الى التايم دومين. ازاي؟ هي نفس القوانين اللي كانت موجوده عندنا في التايم دومين مع تغيير صغير. يعني بتغير الاشاره وبتغير الداله بتاعتك هتتكمل بالنسبه لمين؟ بمعنى ايه؟ الفيرست برنسبل اللي عندنا الاولانيه اهي. اذا كانت الداله بتاعتك لا زوجيه ولا فرديه يبقى انت هتستخدم الاف اوف تي يساوي 1 على جذر 2 باي تكامل من سالب ما لا نهايه الى ما لا نهايه. بدل ما قلنا بكامل اف اوف تي لا هكامل اف اوف اوميجا مضروبه في اي. بدل ما كنت بضرب في اي اس ناقص ساين اوميجا تي لا هضرب في اي اس اي اوميجا تي. بدل ما كنت بكامل التكامل بتاعي بالنسبه للتي لا هيبقى التكامل بالنسبه للاوميجا. القانون الثاني اذا كانت الداله بتاعتنا داله زاويه بنستنتج منها الاف اوف تي جذر 2 على باء تكامل من صفر الى ما لا نهايه. الداله اللي انت عايز ترجعها لكنها مضروبه في ايه؟ في موزايك. وبنعمل التكامل بالنسبه للاوميجا بدل التي. الاحتمال الثالث الاف اوف تي بتاعتك اذا كانت فرديه يبقى جذر 2 على واي من صفر الى ما لا نهايه اف اوف اوميجا مع الساين. وبنعمل التكامل بالنسبه للاوميجا بدل التكامل بالنسبه للتايم. يعني اي داله انت عايز تحولها ابدا تبص عليها هي الداله اللي مرسومه معايا دي زوجيه ولا لا زوجيه ولا فرديه ولا الداله دي عباره عن ايه؟ وعلى حسب الشغل الشكل بتاعها بتبدا نختار واحد من الثلاثه اللي قدامك. حط قدام الخطوط بتاعته واعمل عمليه تكامل. والقوانين دي كلها مع نفسك. مش هجيبها لك في الامتحان. يعني انت بس ممكن تجرب وتتاكد اي داله من دول. لو انا اخترت القانون المناسب شوف لو انا كملتها تطلع الاصوات ايه ولا لا. لكن مش هعمل مساله. في الاخر ركز اكتر على القوانين بتاعت التدريب وليس مجرد التكاملات اي حد ممكن يعملها. ماشي؟ دي كده الفكره الاولى زي ما قلت لك مع نفسك مش هتجيب عليها مساله. انت مجرد بس تدرب معلومه تعرف يعني ايه تكاملات بتعمل فريد ترانسفورم، تكاملات بتعمل انفرس فورير ترانسفورم. نبدا بقى بباقي الشغل من اول جدول وتعمل كل واحد بقى من دول جدول الحاجات او 12 فراكشن او القوانين لازم سيادتك تبقى عارف حاجتين: امتى والسالب. امتى هنجيب الحل بتاعنا او هنجيب الانفرس باستخدام جدول التحولات، ولو انا عرفت ان هو ده المناسب هحمل اعمل ازاي. نفس الكلام امتى يبقى 12 فراكشن، امتى هيبقى قوانين. تعالوا نشوف مع بعض كده واحده واحده. الطريقه الثانيه لايجاد الانفرس كبير انك انت تستخدم جدول التحولات اللي موجود عندنا لكن بشكل عكسي. السؤال بقى امتى والسالب. امتى اعرف ان المساله اللي قدامي هقدر اجيب الفورير ترانسفورم بتاعها من قلب الجدول بشكل مباشر؟ الموضوع بسيط. كل اللي عليك ان تكون الدوائر اللي انت عايز تحولها شبه دوائر الجدول بتاعنا او مجموع وضرب دوائر. عندك كلمتين او ثلاثه او اربعه مجموعين او مضروبين وكل واحده منهم شبه الدوائر اللي موجوده عندنا في قلب الجدول بتاعنا. ازاي بقى؟ كل اللي عليه هنعمل عمليه مقارنه مع الجدول لاختيار الشكل الانسب. بس يعني ايه بقى؟ ناخد مثال بسيط خالص لان الموضوع سهل جدا. كل اللي عليك الجدول اللي المفروض مديهولك تجيب منه الموضوع بشكل عكسي او بس طيب انفرس فورير. الداله او السنه اللي انت عايز ترجعها هي دي. عندي اف اوميجا سن معينه موجوده في فريكونسي اسمها دلتا اوميجا زائد 4 على اوميجا تربيع
كانت ناقص ايه؟ كانت هنا والعكس هنا كانت ايه اس ناقص ايه معيار تي تدي هنا ايه على كل تربيع زائد ايه تربيع. فهلاقي الكلام اللي موجوده معايا دي هي بس دي معانا 4 يبقى الانفرس بتاعها ايه اس ناقص معيار ايه معيار تي الايه بتناسب 4 بتاع 4 على الايه. اللي بعدها ساين اوميجا على اوميجا اللي موجوده معايا في قلب الجدول في جدول التحويلات بيقول ايه؟ لو انت عندك يونت بلس موجوده خلال مكان التي اقل من او يساوي تي كابيتال يعني ناقص تي لو ده تي بيساوي 10 الفوريه ترانسفورم بتاعنا فيها قلب الجدول عباره عن ساين اوميجا تي كابيتال على اوميجا. ده انا عارف قلب الجدول ان اليونت بلس اللي هي دي بالناقص تي بقيه التي وقيمتها بواحد احنا قلناها كده اوف واوف عباره عن سيمبل كانت شغاله خلال فتره معينه مثال تي غير تي قبلها مش شغاله بعدها مش شغاله خلاص يعني عشان تتخيلها كده زي بالظبط كده كان في حد دخل قبل منك الاوضه بدقيقتين اتنين ودور النور وانت دخلت الاوضه قعدت دقيقتين وطفيت النور يبقى النور ده قبل ما انت تدخل كان قايل وبعد ما انت دخلت كان قايل اصبح بالنسبه لك انت مثال الاثنين قبلها كان ناقص وبعدها كان ناقص ده معنى اون اوف اللي موجود عندنا في السيمبل ماشي. المهم السيمبل دي على حسب هي موجوده من كام لكام الترانسفورميشن بتاعها على ساين اوميجا تي كابيتال على اوميجا بمقارنه دي الداله اللي معايا هنكتشف ان التي كابيتال بكام؟ حلو يبقى ده معناها واحنا بنجيب الترانسفورميشن ان الداله دي هي عباره عن يونت بلس اي نعم لكن المجال بتاعها كان عباره عن معيار تي اقل من الرقم اللي هو المعامل وانا لقيت دلوقتي المعامل معايا بكام؟ حلو يبقى انا هسبب الداله دي كده بالمقارنه لقيت ان تي كابيتال بتساوي 1 اذا دي يونت بلس بشرط ان المجال بتاعها معيار تي اقل من او يساوي كام؟ 1. طب افرض انا كنت جايب لك المساله كده يبقى برضه هي اليونت بلس اللي هيتغير معاك بس هو الدومين هيبقى معيار تي اقل من 4. لو انا قلت لك دي عباره عن سي اوميجا يبقى هي برضه اليونت بلس لكن المجال بتاعك معيار تي اقل من كام؟ اقل من سي. خلاص؟ يبقى كل اللي بيتغير معايا هي كده ساين اوميجا على اوميجا دايما بيديني الساين دومين اليونت بلس. الفرق المجال بتاعها معامل الاوميجا هو اللي بيأثر معايا على الاشاره دي معامل الاوميجا هو نفسه الفتره اللي انا شغال عليها ناقص تي هنا وجبت خلاص؟ يبقى اذا الموضوع بسيط كل اللي عليك انك انت بتقارن الدوائر اللي انت عايز تحولها وتشوف انسب واحده ايه في الجدول عامله ازاي وتطلعها. اذا كانت فيها شويه ثوابت بنقارن الثابت اللي هنا الجدول وقارن الثابت اللي معايا هنا الجدول وطلع الحاجات المناظره دي. لو الاولانيه زي ما كانش فيها ثوابت خلاص دي مباشره من الجدول وتطلع النتيجه ده برضه الموضوع بتاعها يعتبر بسيط ماشي؟ من الحاجات اللي هو ازاي نستخدم المارجن اكشن او التصميم ودي برضه بتكون مميزه جدا. كم معتاد احنا بنسال سؤالين اثنين واحنا داخلين على طريقه امتى وازاي؟ امتى تعرف ان الاسهل بالنسبه لي ان انا اجيب مارجن اكشن مش جدول الاحوال وليس بالانترست بالنسبه لي؟ علشان نقدر نجيب مارجن اكشن الشرط بتاعها زيها زي عمليه اي مارجن اكشن اللي هي لازم تكون الاف اوف اوميجا الداله اللي انت عايز تحولها تكون على صوره بولينوميال بدلاله الاي اوميجا. يكون البسط عباره عن دوال بولينوميال ده اللي كثير الحدود المتغير بتاعه اسمه اي اوميجا.
اوميجا متغير على بعض. هنشوف الاي اوميجا على بعضه كمتغير نعمله كانه اكس كانه اس، ونتعامل مع المساله لما نحط الاي اوميجا هو الفاليو بتاع المساله. ازاي؟ تعالوا نشوف سوا مع بعض نبتدي كمان خطوات ال 12. بقول لك في سلامه اف اوميجا هي 1 زائد 3 اي اوميجا على اي اوميجا تربيع زائد 5 اي اوميجا زائد 6 باي اف ماينس 1. انا عايز الديفرنس غير اصل. بص معايا السيستم اللي احنا ماشيين فيه هم دول الاربع خطوات تفكيرك جاي ده اللي جاي تفكير. وطبعا لو قلت لك علشان تسهيل عليك مش هركز معاك على الفيرست ديسر خالص، ده موضوع جدا بنتعامل مع بعض، لكن احنا مش هنجيب مساله. يبقى انت وانت بتدور ده كده يمثل بالنسبه لك اتجاه التفكير. انت بتفكر كده من اليمين للشمال، هل انت ينفع مع الجدول ده ولا لا؟ طب تنفع معايا 10 فراشة ولا ينفع معاك قوانين؟ ما تدخلش في مرحله قبل ما تعدي المرحله اللي قبلها ولا مش نافع. السؤال خلاص كده هنا ده، هل اللي قدامي موجود في جدول تحويلات احنا عارفينه؟ خالص ما عنديش داله في الجدول تماما فيها الريزلت اللي قدامي، اذا اصبح بالنسبه لي جدول التحويلات مش لازم. تبدا المرحله الرابعه، هو هل انسب معايا اشتغل باستخدام ال 12 فراكشن ولا لا؟ شوف هو شرط ال 12 فراكشن ايه؟ ان يكون معايا ده اللي عايز احوله بولينوميال على بولينوميال كثير الدخول بحيث يكون المتغير اللي فيها اي اوميجا. طب ما هو 1 زائد 3 اي اوميجا كانها زائد 3 اكس مثلا، وده اي اوميجا تربيع يعني اكس تربيع زائد 5 اكس زائد 6. فزيها زي اي مساله 12 فراكشن اللي كنا واخدينها في الايام. كل الفرق ان اسم المتغير هو المختلف، بدل ما كان اكس في الجبر بدل ما كان اس في لابلاس هنا اسمه ايه؟ ايوه. بنعمل بقى 12 فراكشن ازاي؟ ابدا حل المقام بتاعك لابسط صوره ممكن اهو. اول واحد زائد 3 اي المقام ده لو اتحل هيبقى هنا اي اوميجا واي اوميجا. السته بتاعتنا دي كام في كام؟ يكون مجموعهم 5 يبقى زائد 2 زائد 3 كده حلتها. ابدا اعمل عمليه توزيع. بما ان المقام معايا بعد ما الحل عباره عن قوسين 2 اذا نقدر نكتب دي على صوره كسرين 2. الكسر الاولاني اي اوميجا زائد 2، الكسر الثاني اي اوميجا زائد 3. بما ان المقام اللي معايا هنا يعتبر كانه درجه اولى اكس مثلا بدل اي اوميجا، يبقى الفاصل معايا ثابت. بما ان المقام اللي معايا برضه درجه اولى زي اكس زائد 3، يبقى برضه الفاصل معايا ثابت. لو انت حبيت تجيب الاي والبي بنجيبهم ازاي؟ بنرجع لواحد الرقمات عشان نسوي جدول، او نقدر نقول او ضرب الطرفين في المقام بتاعنا. هقدر اقول اذا 1 زائد 3 اوميجا يساوي ايه في اي اوميجا زائد 3، ومره ثانيه زائد في اوميجا زائد 2. عايز اعرف قيم الاستواء بتاعتنا. لو انا مش عارف اتعامل معاها كده خلاص سمي دي كده اكس، سمي دي كده اكس، سمي دي كده اكس. اظن سهل ونتعامل معاها 12 فراكشن عادي. علشان اجيب الثوابت اللي عندنا بجيب بذور او اصفار المقام اللي عندنا. اصفار المقام هنا كام؟ سالب 2 1. يبقى مره هقول اد اي اوميجا بيساوي سالب 2، يعني كاني بقول اكس بيساوي سالب 2، ومره بيساوي سالب 3. لما نعوض بالسالب 2 هنقدر من هنا نجيب قيمه الايه، لما نعوض بالناقص 3 هنقدر نجيب قيمه البي. يطلعوا زي ما يطلعوا في الاخر هم عباره عن سالب. كل عليه بقى شوف الشكل النهائي اللي هنا، شوف الشكل النهائي اللي هنا، وابدا هات الانفرس بتاعه وقلب الجدول. افتكروا دي تشفي مين في الجدول؟ الايه عباره عن سالب زياده، مش دي سالب في الجدول. 1 على اي اوميجا
خلاص؟ يبقى هي مساله بارشل فراكشن، وتقريبا هي بتقول لك انا اهو انا شغال المساله بارشل فراكشن، واضحه جدا اهو. كل المساله بتاعتك ظاهر فيها اي اوميجا هي ظبط المساله بتاعتك باستخدام البارشل فراكشن. ماشي؟ كل اللي ممكن يتغير معاك تعديله صغيره، مجرد بس انك انت تعمل عمليه تركيب. ازاي؟ تبدا مع بعض المسألة الصغيرة دي كده، مجرد شغل دماغك معاك. شغل دماغك هنا بقول لك اف اوف اوميجا بتساوي 2 ناقص اي اوميجا على 1 زائد اي اوميجا في 1 زائد اوميجا تربيع. المفروض علشان تتعامل مع البارشل فراكشن انا قايل لك فوق ان النون بناءات وليس الاوميجا. هتلاقي ان الداله اللي في النص اي اوميجا، الداله اللي هنا اي اوميجا، بينما الداله اللي هنا ما تنفعش. اقوم انا اعملها ازاي؟ انا ابدا اظبط المساله بتاعتي باستخدام الاي اوميجا. بسيط، اصل الاي ده هو مجرد ثابت، هو لانه بس جهاز بيساوي واحد انا هطلع بصوره خاصه اللي هي الار. ازاي؟ هناخد الحته اللي عامله لي مشكله اللي هي الاوميجا دي ونبدا نظبطها على صوره الاي اوميجا اهي. ما لناش دعوه بالتربيع تماما، الاوميجا دي انها اوميجا على ار، ما عملتش حاجه، والتربيع بره على الكل. لو انت وزعت التربيع يبقى اي اوميجا الكل تربيع على اي تربيع، والاي تربيع بيساوي تمام. يعني انا اقدر اقول دلوقتي ان اف اوميجا اللي ما كانتش عجباني بقت صورتها الجديده كده 2 ناقص اي اوميجا على 1 زائد اي اوميجا في 1 ناقص اوميجا تربيع. او اللي جاي يقول التربيع بقت على صوره زائد اي اوميجا جولد. كده بقت المساله كلها على صوره الاي اوميجا. تمام. انطلق بقى الموضوع البارشل فراكشن. عايزين نبدا نحلل المقام الى ابسط صوره ممكنه. بالنسبه للقوس ده يعتبر قوس من الدرجه الاولى، بينما ده يعتبر فرق مربعين. خد بالك بقى، ده لو اتحلل اهو، لو اتحلل هيبقى 1 ناقص اوميجا في 1 زائد اي اوميجا. هلاحظ ان 1 زائد اي اوميجا هنا يعني كأني اقول دلوقتي ان الصوره الجديده لاف اوميجا اللي انا عايز احولها هي 2 ناقص اي اوميجا على 1 زائد اي اوميجا الكل تربيع، يعني مضرب مرتين في 1 ناقص اي اوميجا. الاقواس اللي موجوده معايا ده يعتبر من الدرجه الاولى، بينما ده يعتبر قوس مكرر مرتين. فاكرين لما كنا بنشتغل في اعدادي وقول 1 زائد اكس لكل تربيع او كل تكعيب كان بيتحل ازاي؟ مره اس 1 ومره اس 2 ومره اس 3 لغايه ما اوصل انا عايز اقول العكس، ببدا الاس اللي معايا وانزل لغايه اس 1. وبالتالي نقدر نقول دلوقتي ان الداله اللي موجوده معايا دي لو انا حبيت ان انا احللها هتتحلل الى 3 اصول كسر 2 3 عشان معايا نص و2 هيبقوا 3. نبدا بالسهل، ده 1 ناقص اي اوميجا، ده مش مقدار. بينما اللي ظهر مرتين، مره هيظهر معايا اس 1 ومره ثانيه هيظهر معايا اس 2. لما نيجي ناخد البسط بقى ده يعتبر درجه اولى عاديه، يبقى البسط بتاعه ثابت. الاثنين دول مع بعض فيهم عمليه تكرار. لما كنا بنفرض اعتبر التكرار مش موجود، يبقى المقام اللي معايا يعتبر نص الدرجه الاولى، يبقى البسط بتاعه ثابت بثابت. اتصرف بقى روح حرك الاي والبي والسي باي طريقه كان زي ما احنا عملنا شويه، او حرك النهارده ثلاثه الاي والبي والسي لو ما عندكش وقت ونطلع النتيجه. بالنسبه لي لسه جايين زي ما قلنا دي
دي اي اس ناقص تي. طب بالنسبه لدي تي اي صح، يبقى سي دي اي اس ناقص تي مضروبه تي. طب بالنسبه لدي هي بتبقى واحد هنقارن الشيفت وتبقى ايه واحد؟ لا مش شيفت يا شيفت. اللي معايا في الجدول دايما الاي اوميجا موجبه والاشاره مع الثابت. انا هنا